اصبر اصبر، بن شنات هو الاول. روح خويا روح، ما نهضرش عليك دوك انت. تحياتي لبن شطح. شوفوا معايا الغنية اللي ما راحش دير ال succès. يا معلمة يا قلبي انت يا معلمة، طلق على جالك بيه الفيلم. واش قالها؟ معلمة، طلق المرأة على جالك بيه الفيلم. شكون طلق؟ جالك بيه الفيلم، طلق المرأة على جالك بيه الفيلم. طلق المرأة على جالها تبيع الفيرما. حبيت تولي بوبالطو من ذاك العام انت بوبالطو، لبست العمامة زعما ودرت نواظر وديك الشوشة خرجت لك، ما جاتش même pas عليك هكذاك تبان زعما دوك الشيخ اللي تبعوا الاخر، فهمتني؟ لا حياة لمن تنادي. دوك يرحم بابك، دوك انت انسان مغني بيناتنا، اسكت. دوك انت مغني انت، الفيرما راهي للرجال يا طحان، الفيرما راهي للرجال تاع الصح. ديها الكهف وحدة طزطوزتها كتر نتاع شغلوماطي. شوف شوف كش دايرة، شعرها ملصق، نتايا داير الضجيج تما بهدلتنا. هاي لك نروح الفيرما على جالك نطلق دارنا. خا انت ماكش راجل. oui ها مزوج وتقولها نطلق مرتي. شوف الافكار تاعك، انت مزوج وتقولها نطلق مرتي ونبيع الفيرما، وانت كيلوطا ما عندكش بن شنات، كيلوطا ما عندكش. وانت يا سيليا شفتي واش درتي؟ شفتي؟ تروحي تعطي ولادك الانسان خصو يديروا له ال test، راكي تسمعيني؟ كي تدي ولادك عنده او خصك تجوزيه على مصحه و commissariat يديروا له ال test est-ce que ما راهوش متعاطي باش يدي ولادو يبقاو عنده، او danger على الدراري. عباك علاش؟ كي شفتو دار هذا الفيديو وشوف كيفاش يقول لولادو، يقولوا في story بعد ما غنى عليا وغنى على سيليا، دوكا جا الدور تاع الاطفال المساكن باش يخلصوا. شوف. كنا مغبونين. كنت ادم. كنا مغبونين مغبونين. أنا فرحانين. أنا حلمت. تحياتي لادم وتحياتي البنت صغيرة، دراري صغار، تحياتي ليهم، ما ندخلهمش في الحكاية، ربي ان شاء الله يحفظهم لك ليك ولسيليا. هذه حاجة، النقطة الاولى. بصح حبيت نسقسيك انت يا بن طحان، حبيت نسقسيك سؤال واحد وجاوبني. دوك انت اب، انت بيناتنا، دوك انت اب بن شنات، ولادك درت بيهم story، عباك عينا منك، الشعب ما ولاش يحملك خلاص صاي. عباك وشنو برطت على روحك شغل، شتي كي تبرطط وتبقى تتشقشق تما هكذاك، راك تشقشق، راك فاهم شغل راك مبرطط خلاص. احشم شوية، احشم احشم. خطرة تهضر عليها تغني عليها، دوك خلاتك الاولاد غير باش تحب ترجع لباباهم باش ما يروح تروح لهمش هذيك الاخر، تقول لهم قولوا زعما الدراري قالوا كنا مغبونين، زعما كي كانوا مع يماهم كانوا مساكن للشر. هاي la preuve باينة، كنا مغبونين، كلام ديالك. اكتب غنية، اكتب ولادي كانوا مغبونين كي كانوا معاها، وإلا جات هي قالت لي راني نطلق جد باباها، راك فاهم؟ عفسه هكذا وهي رايحة. الرجال تاع الصح والله ما تشوف ولادهم، ما يدخلوش ولادهم في ال réseau هذا. هي مرأة normal عايشة مع ولادها، تقدر تحط story، تقدر تتجوز معاهم الوقت، راهي ام وام عندها بنت، خص تمارس الانوثة مع بنتها وتوري لها واش كاين، ولدها راهو معاها. بصح انت اب، انت غير صالح للتربية، غير صالح للغناء، غير صالح لللباس، غير صالح للتقنبيع، صالح غير في التبهدايل والمشاكل اللي كدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. jamais شتكبش كيما انت والله، غير jamais jamais jamais. والله غير jamais. رسالة إلى مرت بن شنات، رسالة إلى سيليا، رسالة إلى هواري بن شنات، رسالة إلى أم بن شنات، رسالة إلى الشعب الجزائري كامل كيما راه. بن شنات بعث لي message في ال privé، انا ما يهمنيش واش كتب لي، قال لي اوبيرا اعطينا، راك فاهم الكلام هذاك تاع اعطيناك شغل باش زعما فهمتني، اسلوب واقح في الكلام، ما نقدرش même بالضحك نقولو parce que شغل جايح، فهمتني. انا ما همنيش واش قال لي في ال privé، اللي يهمني هو داير لي abonné وبعث لي ال message على الستة غير عشرة تاع الصباح، باش تشوف ال moment اللي يفكر فيا فيه بن شنات. Incroyable mais vrai. طحن، شوف معايا، شوف داير لي abonné وقال لي عمري وقيل بنت له كريس. ها الله غالب الغبرة واش دير، صبح عليا يا ودي، ما رقدتش 3 ايام، 3 ايام وانا نقصف فيه يا طحانه. مازال كاينه انت، مازال كي تخدمي على 9 تاع الصباح وتجي 4 تاع العشية تجي عيانه وخلوني كشغل كنتي كنتي كشغل شايده السماء علينا، فهمتي؟ العالم كاع ويهمبر كاع ويخليك خلاص. يحب الرجال، ايه على بالي خويا، على بالي، على بالي. اسكت اسكت، اللي نعرفه انا ما تعرفوش انت الطحان. شوف شوف شو واش كتب لي وقال لي عمري، عباك لو كان طيح لي ما تغيدنيش، parce que كل خطره يطاقيني في الانستغرام حتى بلوكيتو باسل، يطاقيني ويفاصيني تمتم، يطاقيني والعشيه تما من ساعة يفاصيني. قلت هدا واش هو؟ ومن بعد قالوا لي كان after. ايه هذا وين لحقهم ال after للجزائر. شكرا ميني، راك شايف؟ بصح هذا ال message نقدر نزبلك، بصح انا ماشي دي تاع نروح نشكي بيك وال social، نروح نشكي انا بهواري بن شطاح، انا نروح نشكي به، نروح نقول لهم بالخيره وكتب لي قال لي عطينا كذا وكذا شغل ال social، فهمتني؟ دوك تشوفك سيليا هكا، تشوفك مرتك هذيك اللي تشرب معاك شراب ها بن شنات ما عندوش خاوتو، يا عنده كتر من 10 خاوتو في وهرنا ميدورو، عنده 10 خاوتو، غير خليني ساكت. راهي ولاية وهران بالك في كل بلاصة، تحياتي اليوم كاينة بنت ولا بولد تما ام خاوت بن شنات، هاي وهران كاع على بالها واش كاين. خليني تهضر لي انت، هذا غير اللي خرج من déclaré، مزيان الاخرين ما ديكلاراوهمش، كان ديكلاراوهم كان دوك t'imagines شحال عندنا بن شنات، t'imagines دوك تقنبي على وتريبلي. خليني منك يرحم باباك، قود هذا.